شرف اليوم جاي لكم فيديو جديد. اليوم فيديونا حيكون corn flakes. طبعا corn flakes عن هون اسمه Nesquik وعندنا بسوريا اسمه corn flakes. عندنا اليوم 6 اكياس corn flakes، 3 لتورة حليب، هذا هو حليب 3 لتورة. خلينا نبلش التحدي ونقول بسم الله. خلينا اول شي ناكل هدول ونبلش، بعدين بنفضي 3 لاني الصحن ما رح يساع. خلينا نفتح هيك الحليب. يا جماعة حطينا فيها حليب كمان صار هيك. يا جماعة باكل باكل ما بخلص، باكل باكل ما بخلص، ما عم بخلص. يعني شلون نخلص هذا؟ احنا عندنا 3 اكياس وزي ما خلصوا خسرنا التحدي. انفجار انفجار. والله رجعنا طبعا يا جماعة، مثل ما حسنا نخلص ال corn flakes كله، عنا عقاب، عنا هون بن، وراح احط وجهي كله بمنه، اساويه اسود كله، بدنا نرفع شعرنا هيك ونبلش نحط البنابل. يا جماعة عيوني. بدي خف انفي. يا جماعة خلينا نرجع بعد ما نغسل وجهي. والله رجعنا لكم بعد ما غسلنا وجهنا، طبعا حطينا قهوة دخل جوات انفي وصار حرب، صار حرب، وجهي كله صار بن. لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا في القناة. طبعا هذا كان عقاب اللي ما بخلص تحديه، وفي الك انا تحدي ما بخلص، طبعا ما بخلصه ما بخسر فيه، بدي اسوي فيه عقابات مقفلة قافلة، يعني شيء عقابات قاتلة، قاتلة مو مقفلة عفوا. بس اكيد العقابات العقابات التحديات الجاي ما راح اخسر فيهم ان شاء الله. استنونا في تحدي جديد، لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا في القناة وتكتبوا لي تحت بالتعليقات شو بدكم تحديات. بنشوفكم بخير احلى يوتيوب. سلام.